والله العظيم لا لنا نوم لا بالليل ننام، البق ما كنا نوب البق ها قده. هي وليه ذبوا لكم سيارة مال دخان وخلوها تكافح العراق. ملينا، يا هل يجينا يتركز بروسنا، يا هل يجينا يصير okay براسنا. هسه ملينا، عيشتنا صعبة، ما نشتري، ما وسخ يطلع بالطرمبه. ولكم ملينا، شاي وليه مال زينين لو مال غمان. والله العظيم خلينا نطلع، ما شي كتلوني، اجونا سووا لهم حساب علينا وكتلون. هذا هيك، لا تعرس لا تهلهل علينا، احنا فرحانين غير نريد نهلل ونعرس. واللي هي مال غمان ملينا عمه، ملينا هاي سنة ما طالع الراتب مال الزلمة، منين نجيب؟ ما خلينا شي ما بعناه. اي والله الزنقين ياكل واللي جوعان بالضيم حاله هذا الفقير ناطر هاي التقاعد. شنو عايشن لنا شارع؟ شي عايشن فواكه ما نقدر نشتري. شاي وليه ملينا ملينا ملينا، حتى روحنا طلعت مريضين. والله انا مريضه بالعباس، ضغط، مرة مريضه، احس رايك تروح للطبيب 100,000 ما تجيبك. شنو تحاليل وسونارات وشايع كله 150 اشعه، وين صايرة بيا وطن؟ والله كريم ان شاء الله. قصيدة تمثل العراق وقصيدة على الجرح العراقي. مرا على العراق أعوام ما مرتاح، وكنا مشمرين ردان فد وقفة، وخلينا القصايد شاخصات رماح، وقوافيهن بقت بنذار ما تخفى. شاعر شايل هموم العراق وياي، واحنا الما يشيل همومك نعرفه. وظن هذا حلم كل العراقيين، ما رادوا الفرقة وريحة عصفة. قبل كنا انتزام الساعة الشدات، عراقيين بينا تلوث كل كلف. حرام الأخ يحلل دم أخوه اليوم، حرام الأخ يحلل دم أخوه اليوم، ولا حتى يمسه بسوء من طرفه. هاك انطيك ايدي ما تعرف الخوف، وانطيني ايديك اللازمة الدفة. نطرد كل غريب الماهم من الدار، صدقني هذول عيونهم صلفة. باعونا برخص معقولة ما حسيت، باعونا برخص معقولة ما حسيت. تعالوا خلي بيتي وبيتك النظفة، همرهم عاثت ودنست هاي القاع، واحنا قبالها مدنقين يا وسفة. وعسكرهم نذل ما احترم حرمة بيت، حرام تظل تدوس اجسادنا الصرفة. انت شلون تقبل بالارض تنهان، وشعبك بالعراق شلون ما تنصفه. من شعرك تقوم واترس الشاجور، عراقك مو مريض ورايد الوصفة. انهض اصحى من نوم السبات الليل، وانت من زمن نايم بنص غرفة. انهض اصحى من نوم السبات الليل، النوم مو الك وادريك ما تغفى. رادوا للعراق يتيه بالبلدان، تقبل الشموع بريحهم تطفى. ولأن دمك ودمي يحني هاي القاع، ولهذا السبب مرادونا ما نصفى. ولأن دمك ودمي يحني هاي القاع، ولهذا السبب رادونا ما نصفى. انت الخال لبني واني ابن الخال، واحنا ولاد 9 ومن فرد نطفة. ويظل جدنا محمد صاحب المعراج، وكل مسلم شريف القاتل بصفة. ولا ننسى الحسين الثبت لنا الدين، ولا ننسى الحسين الضحى لاجل الدين، ورسم هاي الرسالة وصاغها بطفه. ولا ننسى بالفضل يوم انتخى الحسين بصدر الشريعة وقطعه وجفه. احنا شبينا ما نصبح مثل عباس الماها بالمنايا ولا رجف كتفه. كافي كافي الفات مات الخاطر الله انساه. معقول النهر يتخلى عن جرفه، معقول النهر يتخلى عن جرفه. الله، عشت ياسين، عشت على هالقصيدة الجميلة جدا وتعبر عن هموم العراق ومأساته.